الغزالات ديالي انا من عشاق الوصفات اللي كتحصلي على نتيجه فوريه وفي الحين. ومع هذا المؤشر اللي غنشارك معكم اليوم في الفيديو هو والدلكه بطريقتي غتحصلوا على واحد النتيجه فوريه، تبييض وتفتيح من اول استعمال. غيحيد لكم، غيخلصكم من الجلد الميت، غيعطيكم واحد النعومه وواحد الترطيب، غيحيد لكم الشعر اللي كيكون عندكم تحت الجلد، التصبغات، اثار الحبوب. اقسم لكم بالله البنات وصفه ناجحه ومجربه وعلى ضمانتي. جربيها ورجعي رحمي لي الوالدين في هاد العواشر. ما بغيت لا لايك لا بارطاج الفيديو، رحمه الوالدين. اهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عواشركم مباركه، تدخل عليكم بالصحه والسلامه. اليوم الغزالات ديالي جيت نشارك معكم تبريمه او دلكه ديال الجسم روعه بزاف بزاف، مع واحد المؤشر. الا درتو غير المؤشر بوحدو فهو كافي. البنات كنشارك معكم شي حاجه اللي كنديرها انا شخصيا، وانا من محبين الوصفات اللي كنديرهم والنتيجه فوريه. وهذا المؤشر مع هاد الدلكه ديالك اليوم غديري غير المؤشر كيف قلت لك غتحصلي على نتيجه فوريه. اما الا درتي الدلكه مع المؤشر يا اختي غترجعي عروسه، ترجعي بلاره، كتوحد اللون ديال الجسم، كتحيد لك التصبغات ديال الشمس. بالنساء اللي كتصوب كيكونوا يديها سمرين على الجسم ديالها، كتحيد ديك السمريه كامله، كتحيد اثار الشمس من الايدين من الرجلين. ديريها لاي مكان عندك من الرقبه حتى للرجلين، حطيها على اي مكان بغيتي. بالنسبه لي انا كنديرها للجسم ديالي كامل، وكنديرها في الحمام، كنديرها واحد 10 دقائق وكنحصل على واحد البياض وعلى واحد الرطوبه ما نعاودش لكم عليها البنات. وبغيتكم حتى نتوما تجربوها وترجعوا ترحموا لي والديا في هاد العواشر. هذه اللي بغيت، دعوه بوحده اللي بغيتها البنات. ما تبارطاجيو الفيديو، ما حتى شي حاجه، انا بغيت رحمه الوالدين فقط لا غير في هاد العواشر. الممارسه ديالي بلا ما نطول عليكم غنشارك معكم اول حاجه المؤشر اللي من اروع سكرابات الجسم البنات، كتشريوهم باثمنه خياليه. اليوم ان شاء الله غنشاركوا معكم من الأرض زائد دلكه اولا تبريمه، سميها كما بغيتي. المهم هي النتيجه النهائيه كيفاش كتكون في الاخر. المهم بلا ما نطول عليكم الغزالات ديالي، نخليكم مع الوصفات. وما تنساونيش دعوه الوالدين، ما غنقولش لك جيم وبارطاج، غنقول لك دعوه الوالدين في هذه العواشر هذه. وخليك مع الوصفه ومرحبا بك عندي. بالنسبه للمؤشر الغزالات ديالي غنحتاجوا 4 المعالق ديال السكر حبيبات. هذا بالنسبه للجسم من الرقبه حتى للرجلين. ما ديروش اللوجه ديالكم بالنسبه لا للمؤشر ولا للدلكه. عطيتكم انا بزاف لي ماسك ديال الوجه اليوم ان شاء الله للجسم صافي. وغناخذوا اي مرطب عندكم ديال الجسم، اي مرطب ماشي بالشرط هادو، وغنضيفوا على السكر حبيبات. البنات الا درتي هاد المؤشر ما تحتاجي ديري حتى شي حاجه من وراه. فعلا البنات سكراب رائع للجسم، كتاخذوا باثمنه خياليه. جبتو حتى بين يديكم، جربوه. هاد السكراب البنات اولا هاد المؤشر هذا روعه روعه روعه. هاد المؤشر الغزالات ديالي شحال ما درتو، ولكني مع العيد خاصني ندير شي حاجه تكون طوب وواعره. وهذا المؤشر رائع مع الدلكه ديالك اليوم. قلت علاش ما نشاركوش معكم حتى نتوما ديروه، وانا كنشارك معكم الحوايج اللي كندير واللي كنجرب. المهم غزالات صافي الغزالات ديالي. ودابا ان شاء الله غنضيف لهم زيت الورد. الا ما عندكمش زيت الورد ضيفوا زيت الجليسيرين، هادو هما الزيوت المبيضه. والا ما عندكمش ديروا زيت الكوك. المهم انا كنعطيكم الوصفه وانتم لكم الاختيار. صافي الغزالات ديالي كتخلطيه مزيان، من اروع المؤشرات. جربوه، كيخلي واحد الريحه في الجسم وكيعطيكم واحد البياض وواحد النعومه رائعه بزاف بزاف. غير هذا بوحدو فهو كافي. واني انا كنبغي نتهلا فيكم وكنبغي نتهلا في راسي، درت لكم حتى الدلكه في الفيديو اولا التبريمه بدون حنه. المهم غتحطي على الجسم ديالك من بعد ما كتحكي وكتسالي، كديري هذا المؤشر هذا وكتدلكيه مزيان بالطريقه بحركات دائريه. الى عندك حتى الشعر تحت الجلد راه ما كيخليش نهائيا. الى عندك الجلد ميت التصبغات رائع بزاف بزاف. صافي كتبقاي بحركات دائريه هكاك تقريبا واحد 10 دقائق، وانتي كتقشري في الجسم ديالك كله. كديريه من العنق حتى للرجلين. غديري وغترجعي شكريني عليه. واقسم لكم بالله البنات روعه، كنقسم لك بالله في هاد العواشر. المهم ها نتوما من بعد ما غسلتو شوفوا النعومه ديال الجسم ديالي، شوفوا غير يدي، شوفوا واحد اللمعان بحال ديال الممثلات. ملي كتشوفوا الممثلات بحال هكاك، هذا هو هذه اللمعه اللي كتكون عندهم في الجسم ديالهم.
كلشي غيسولك في العيد وغيقول لك اشنو درتي في الجسم ديالك. المهم ودابا ان شاء الله غنشارك معكم الدلكه بطريقتي انا، ولاول مره في القناه غنشارك معكم الدلكه. وهذه هي الدلكه المعتمده عندي، كنديرها في الافراح ملي كنكون معروضه، النهار الكبير كيكون شي عيد شي حاجه كندير هذه الوصفه هذه. كناخذ حامضه يعني ليمونه، كنحيد دوك العظومه ديالها. الا عندكم الحساسيه من الليمون ديروا البرتقال، غير هو الليمون كيعطي تبييض اكثر. صافي غناخذها غنقطعها قطع صغيره. الليمون ممتاز البنات اولا الحامض ممتاز، غزال بزاف بالنسبه للجسم، الفيتامينات اللي فيه رائعه، تيبيض الجسم، كيحيد لكم التصبغات. غير هي الطريقه اللي غنشارك معكم انا، كنتمنى انكم ديروا نفس المكونات ونفس الطريقه باش تحصلوا على البياض اللي كنحصل عليه انا، وعلى النتيجه تكون فوريه. صافي غناخذوا شي كاسرونه، غنضيفوا ليها داك الحامض اولا داك الليمون، وغنضيفوا ليه 2 معالق كبار ديال الشوفان اولا الخرطال. الخرطال راه مرطب للبشره، كيناسب حتى الناس اللي عندهم الورديه اولا الكزيمه في الجسم ديالهم. بقاو تضيفوه في وصفاتكم، فهو ممكن كيحيد لنا الجهد ديال الحامض. صافي وغنضيفوا عليه 2 كيسان كبار ديال الماء، وغنحطوه تحت عافيه مهيله حتى كيطيب. ولكن قبل ما يطيب ملي تحطيه فوق العافيه غتضيفي عليه واحد المعالقه كبيره ديال السكر حبيبات. السكر حبيبات علاش انا ضفت السكر حبيبات؟ لانه كينعم اصلا الجسم، وفي نفس الوقت كيخلي لينا ديك القشره ديال الحامض دغيا طيب. والحامض اولا الليمون راه فيه بزاف ديال الفيتامينات للجلد. غتحطيه تقريبا واحد 15 دقيقه تحت عافيه مهيله. صافي حتى كيطيب. ملي كيطيب كيولي لنا على هذا الشكل هذا. هانتوما شوفوا القوام ديالو كيفاش داير، ما تخليوش جاري، خليوه هذوك 2 كيسان حتى يولي كاس تقريبا. ولا شفتوا خاصكم الماء ضيفوا الماء. صافي الغزالات ديالي صافي من بعد ما غنحيدو من فوق البوطه. والدور ديال السكر ما كيخليش الحامض يتاكسد، كيبقى في اللون ديالو ما كيتاكسدش لينا نهائيا. صافي الغزالات ديالي من بعد ما غنحيدو من فوق البوطه وغنحطو غنخليه حتى يبرد. ملي يبرد عاد باش غنضيف ليه باقي المكونات. هاد الدلكه هادي غديريها من اول استعمال غتحصلي على واحد البياض ناصع، غيحيد لك اثار الحبوب، التصبغات في الجسم، الشمس، اثار الشمس، المهم واعره. صافي غنضيف لها معلقه ديال التنشا. ونشا راك عارفين الدور ديالو حتى هو مبيض للجسم، رائع، كيفتح، كيحيد التصبغات، ممتاز. وغنضيف ليها معلقه ديال كبيره ديال حليب مجفف، حليب بودره. الا ما عندكمش حليب بودره ممكن ديروا الطيل الابيض اللي متوفر عندكم. صافي وغنخلطوا المكونات وغنطحنوها حتى كتولي خليط ناعم. هاد الدلكه هذه كتخلي لكم اللون ديال الجسم ديالكم موحد. وغنضيف على واحد المعلقه كبيره ديال زيت نباتيه، الزيت اللي عندكم اللي كطيبوا بها. انا ضفت على زيت نواره الشمس. الا ما عندكمش ديروا زيت جوز الهند اولا زيت اللوز الحلو اللي متوفر عندكم. صافي وغنخلطوا وغنجيبوا الميكسور اولا الطراب اليدوي اولا عندكم الطراب الكهربائي، ديروها في مولينكس وطحنوها حتى كتولي ناعمه. هاد الدلكه هادي كتخلي اللون ديال الجسم ديالكم موحد. البنات اللي كيسوقوا اولا عندهم اختلاف على بقيه الجسم ديالهم ديريها الجسم ديالك وغترجعي تشكريني عليها. فعلا البنات كتعادل لكم الافرازات ديال الميلانين في البشره. صافي من بعد ما كديري السكراب كتحكي هو الاول وكديري السكراب للجسم ديالك، كديري هاد الدلكه كديريها صافي وكتخليها 10 دقائق وكتغسليها، كتحصلي على واحد البياض رائع، النتيجه فوريه من اول استعمال. هذه هي علاش انا كتعجبني هذه الوصفه هذه، لاني كنحصل على نتيجه فوريه. وخليك معايا ومرحبا بك عندي. الغزاله ديالي بالنسبه لطريقه استعمال الدلكه كديريها مره في الاسبوع فهي كافيه انك ديريها للجسم ديالك. ملي تدخلي للحمام تحكي وتسالي كديري داك المقشر اللي شاركت معكم. الا ما بغيتيش ديريه ديري الدلكه، وإلا بغيتي ديريهم بجوج غتحصلي على واحد البياض كنقولكم على واحد النعومه وعلى واحد التفتيح رائع بزاف. المهم الغزاله ديالي بالنسبه للوصفه ديريها مره في الاسبوع اولا مره في 15 يوم، الوقت اللي تسنات لك الفرصه اولا في عيد والمناسبه. الا كنتي عروس ديري هذه الوصفه ورجعي رحمي ليا الوالدين. وغتكون هذه نهايه الفيديو، وان شاء الله نطلعوا في سلسله العيد. مازال ان شاء الله مخبيه لكم مفاجات كثيره ومرحبا بكم عندي والف مرحبا.